بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بكم في قناتي مطبخ تيستي بيتي. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انت مهما حاولتي مع اولادك عمرك ما هتعرفي تمنعيهم عن الاكل الجاهز، ولا سندوتشات العربيات اللي في الشارع، ولا اللحوم المصنعه اللي بنشتريها من بره. النهارده في الفيديو وبنص كيلو لحمه هنعمل حاجه من الحاجات دي اللي دايما بياكلوها على عربيات الشارع سندوتشات، ودايما يشتروها معلبه وبتبقى كلها فول صويا والوان صناعيه ما فيهاش اي حاجه صحيه خالص ولا بتنفعهم باي حاجه. لو عندك نص كيلو لحمه هتعملي منها كميه حلوه جدا وخليها خزين عندك في البيت، اعملي لهم منها السندوتشات اللي بيحبوها، وكمان هتنفعك لو حابه تقضي يوم كده من غير طبيخ ومن غير مصاريف كتير. اقل علبه دلوقتي وصلت ل 100 جنيه واكتر، وزي ما قلتلك ما فيهاش اي حاجه طبيعيه، كلها فول صويا والوان صناعيه وجيلاتين وحاجات ملهاش اي لازمه، ما بتفيدش الولاد باي حاجه. تعالي النهارده هنعملها مع بعض بطريقه صحيه ونظيفه جدا ومش هنكلفها كتير كمان. انا كنت جايبه اللحمه طلع فيهم نص كيلو زي ما انت شايفه كده، ابيض خالص مليان دهون، فما كانش هينفع اعمل بيه اي حاجه. لو حطيته على النار اعصجه كان كله هيسيح في النار ومش هيفضل منه اي حاجه. فهاخده النهارده وهخلطه على اللحمه بتاعتي اللي هعمل بيها الوصفه النهارده. النص التاني زي ما انت شايفه لحمه حمراء خالص ما فيهاش اي دهون. لو انت هتشتغلي بنص كيلو لحمه حمراء لازم تحطي عليها حتتين دهن كده حلوين، او حتتين من الليا، عشان الوصفه تظبط معاكي وتطلع جوسي ومنغنغه كده في الاخر. هحط كمان على اللحمه راس توم صغننه كده متقشره، وبصلايه متوسطه، وتلات اربع عيدان من الكرفس. انا عندي الكرفس متفرز ومحطوط في التلاجة فخدت منه شويه. التوابل اللي هنستخدمها معلقه كبيره، معلقه اكل حلوه كده بابريكا، تلات اربع ورقات لوري، تلات اربع فصوص حبهان، وحوالي معلقه كبيره كده من الكباب الصيني. والتوابل دي اساسيه ما تغيريش منها اي حاجه، هي دي اللي هتوصل الطعم بتاعنا النهارده لطعم العلبه الجاهزه بالظبط. فحاولي تجيبيها وتخليها عندك ما تغيريش منها اي حاجه. احط كمان معلقه صغيره من الفلفل الابيض ومعلقه من السبع بهارات. الفلفل الابيض النهارده بدل الفلفل الاسود عشان ما يغيرش معايا لون اللحمه، انا عايزه اللحمه تفضل محتفظه بلونها الاحمر الوردي الحلو ده. بايدي كده بقى وهخلط اللحمه مع بعضها، هدخل اللحمه الحمراء في اللحمه اللي فيها دهن دي، عشان زي ما بيقولوا كده اللحمه تشيل بعضها، تبقى كلها شاربه من الدهون ومنغنغه معايا. وزي ما قلتلك لو اللحمه بتاعتك كلها حمراء ضيفي عليها حته دهنه حلوه كده بايدي بقى، وهجمع اللحمه دي على بعضها كده، هكبسها في بعضها، هعملها كور، خليها في حجم كوره متوسطه كده قد البرتقانه مثلا، عشان تسهل معاكي عمليه السوى، وكمان عشان ما تفرطش مننا على النار وتبقى مفرفطه فتافيت زي اللحمه المفرومه ونقعد نلم فيها في الاخر وتعذبنا. فانا بجمعها كور كده متوسطه الحجم عشان تستوي معايا بسرعه، وعشان اعرف اطلعها في الاخر من غير ما تغلبني. بايدك كده وكبسيها في بعضها، اضغطي عليها قد ما تقدري كده عشان تبقى مكبسه في بعضها، ما تفكش وهي بتغلي على النار. عملتهم 3 كور متوسطين اهم، حسب اللحمه بتاعتك حسب الكميه بتاعتك بقى انت كوريها. هحطهم بقى في حله صغيره، وهقطع بقى البصلايه الصغننه دي 4 كده عشان تستوي مع اللحمه، وهحط عليها الثوم وهحط عليها الكرفس. هنحط كمان التوابل زي ما قلتلك، البابريكا ورق اللوري والحبهان والكبابة الصيني. حاولي توفري التوابل دي عشان الوصفة بتاعتك تطلع مظبوطة. رشة بقى فلفل اسود، حوالي نص معلقة اكل كده فلفل ابيض، ونص معلقة من البهارات السبعة، وهنزل عليهم بمج ونص مج من بتاع الشاي الصغير ده، مج ونص مية بتغلي. ما تكتريش المية، احنا ما بنسلقش اللحمة، احنا بس عايزين نعقمها وتدخل في سوا معانا عشان ما نبقاش بناكل في الاخر لحمة نية. رفعتها على النار، اول ما تبدأ تغلي وطي النار خالص زي الشمعة، خليها على اقل حرارة في البوتاجاز. بحاول كده انا انزل التوابل في المية عشان اللحمة تشرب من ريحة التوابل وتدخل في سوا. بتقعد على النار نص ساعة، ساعة الا ربع بس، مش اكتر من كده. ما تخليش المية تنشف عليها عشان ما تتحرقش منك. وطي النار خالص عشان المية ما تنشفش قبل اللحمة ما تستوي وتبص تلاقي اللحمة شاطت. وكمان ما تخليش المية تنشف كلها، انا عايزة يفضل فيها في الاخر شوية مية صغيرين احنا هنحتاجهم. المية دي مش مية اللي احنا حاطينها بس، اللحمة كمان هتنزل مية، والخضار اللي احنا حاطيناه بينزل مية. اللحمة دخلت في سوا، انا طفيت عليها، وعلى ما تبرد هجهز معلقة او نص من الجيلاتين، حطيهم في بولة حلوة كده وانزلي عليهم بشوية مية سخنة، يعني حوالي نص كوباية مية سخنة بتغلي كده، وقلبي الجيلاتين في المية. قلبيه ما تخليش فيه اي تكتلات خالص، بيبقى شبه العسل الابيض كده لما بيسيح. والجيلاتين ده يا جماعه حلال، جيلاتين نباتي، تجيبيه من عند العطار موجود. واللي بيقلق من الجيلاتين ممكن تستخدمي بداله معلقتين كبار من النشا، وبرضه هتقلبيهم في ميه وهنستخدمهم. بس الجيلاتين بيديكي نتيجه زي الجاهزه بالظبط. اللحمة بردت، أنا باخدها من المَيّة، أنا هاخد اللحمة والبصل والثوم وبس، كل التوابل اللي إحنا حطيناها أنا مش عايزاها، هتسيبيها في المَيّة بتاعتها، لازم تبقي شوية مَيّة كده في الحلة إحنا محتاجينهم. دي اللحمة خدتها وخدت عليها البصل والثوم زي ما قُلت لِك، والمَيّة اللي فاضلة في الحلة دي أنا هاصفيها من التوابل اللي فيها وهنستخدمها. دي مَيّة البصل ومَيّة اللحمة اللي نزلت وهي بتستوي، على مصفى صغيرة كده في بولة وصفيها،
وخليها معاكي. اللون الأحمر ده من البابريكا اللي أنا حطيتها، احنا لسه ما حطلناهاش أي ألوان، زي ما قلتلك دي الخلاصة بتاعة اللحمة وبتاعة الخضار اللي احنا حاطينه. في الكبة بقى وانزلي باللحمة بتاعتك بالراحة كده، بديها رشة فلفل أسمر برضو عشان ريحته تبقى ظاهرة معايا في الآخر، رشة بابريكا عشان نظبط اللون، ورشة من السبع بهارات، وهنزل عليها بشوية المية اللي اتبقوا من سلق اللحمة، وكمان هنحط عليها الجيلاتين اللي دوبناه. ومعايا هنا دول كام حتة كده من البنجر، أنا مفرزة البنجر، ودي المية بتاعة البنجر لما بطلعه من التلج ويبدأ يفك كده المية دي بتتصفى منه. حطينا البنجر دلوقتي، ما حطيتهوش يتسلق مع اللحمة عشان لو سلقتيه مع اللحمة كأنك ما حطيتيش أي حاجة، اللون بتاعه بيتأكسد مع الغليان ومش هتستفيدي منه بأي حاجة، فخلي البنجر في الآخر خالص افرميه مع اللحمة. هو كده كده البنجر بتاعي مسلوق ومحطوط في الفريزر ومستوي. بقلب بقى كده اللحمة في الكبة عشان كل المكونات اللي احنا حطيناها تخش في بعضها، حبة التوابل اللي حطيناهم مع البنجر مع الجيلاتين، واضربيهم. وخلي بالك الضربة بتاعتك تبقى خشنة، ما تنعميهاش قوي، احنا مش بنعمل لانشون، هي ما بتبقاش كريمية قوي زي ما بتضربي اللانشون، احنا بنعمل بلو بيف، والبلو بيف يا جماعة اللحمة بتاعته بتبقى حرشة شوية، فما تضربيش فيها كتير عشان ما يطلعش معاكي في الاخر قوامه مش مظبوط. هنا انا بظبط اللون، حطيت نقطة صغيرة من اللون الاحمر الجل بتاع الحلويات، هتظبط معايا اللون وتخليه زي لون البلوبيف الجاهز بالظبط. وبكمل ضرب، وخلي بالك كل شويه قلبي اللحمه عشان ما تبقاش ناعمه من تحت ومن فوق لسه خشنه، وما تبالغيش في الضرب بتاعها، يعني برضو خليها كده حرشه شويه. خلاص هي كده ظبطت معايا، فاضل حاجه واحده بس بضيفها في الاخر خالص قبل ما اخلص، معلقه واحده بس من السمنه البلدي، وبنزل بيها على اللحمه بتاعتي وبديها اخر ضربه. زي ما انت شايفة اللون بتاعها ظبط، القوام بتاعها ظبط، مش مفرومة كريمية خالص، لسه اللحمة حرشة شوية. هجيب بقى علب التلاجة بتاعتي النظيفة الحلوة، العلب دول العلبة الواحدة مقاسها أو حجمها يعني بتشيل حوالي 400 جرام، منضفاها طبعا ومعقباها ومنشفاها كويس جدا، متخليش فيها أي مية أو أي سوائل عشان ما تبوظش معاكي البلو بيف. أنا دلوقتي هفضي بقى البلو بيف من الكبة بالكبشة كده وهاملة العلب بتاعتي، وانتي بتملي العلبة كل شوية خبطيها على الرخامة قدامك عشان تخرجي منها أي فراغات هوا، لازم تخبطيها خبطتين كويسين كده. شايفة الفراغات هي دي اللي أنا بقولك عليها، بيبقى هوا داخل كده بين اللحمة ودوت بيخليكي في الآخر وانتي بتقطعيها تفرفط معاكي، فكبسيها كويس كده بإن انتي تخبطيها على الرخامة قدامك مرتين تلاتة. العلبة اللي بتتملي بتغطيها، وطبعا لازم تدخل التلاجة قبل ما تستخدميها على الأقل ليلة تبيتيها من بالليل والصبح تستخدميها عشان تلحق تكون جمدت ومسكت نفسها والجيلاتين ربطلي كل المكونات مع بعضها. أنا مليت العلب أهو، الكمية الكيلو اللحمة اللي أنا عملته، طبعا لو اعتبرنا النص اللي مليان دهون دوت وزن، يعني أكيد كله ساح ونزل في المية، يعني أنا باعتبر إن أنا عملت كيلو إلا ربع، لأن النص اللي كان مليان دهون ده أكيد مطلعش معايا أي حاجة، بعمل معايا ال3 علب دول، وكمان لسه فاضل في الكبة معلقتين كبار تقريبا، يعني دولت العلبة 400 جرام يعني حوالي 1200 جرام، والحبة الصغيرين اللي فاضوا حطيتهم في العلبة الصغيرة دي، وهدخلهم الفريزر يباتوا ليلة كاملة أو على الأقل 6-7 ساعات، ما تستخدمهمش قبل كده. أنا طلعت العلب دلوقتي من الفريزر، شايفة جمدت ازاي، دول المعلقتين اللي كانوا فايضين في الكبة عملوا حتة برضو حلوة مش وحشة. بفضيه، بتشدي كده جوانب العلبة، بتشديها يمين وشمال لحد البلوبيف ما بيخلع من العلبة. بصي اوريكي وانا بفضي العلبة الكبيرة، بتسحبي جوانب العلبة كده بتشديها، بتفتحي العلبة بالطريقة دي وبتشدي من الناحية التانية، هو بيعزل على طول وهتطلع معاكي سهلة حتى واحنا مش دهنين العلبة بأي حاجة، وبضغط عليها من تحت كده بيطلع معايا بمنتهى السهولة. شايفة الجمال، بلوبيف أحلى من الجاهز 100 مرة، ريحته تحفة. البلوبيف الجاهز لما بنجيبه من بره وتفتحي العلبة أنا مش هقولك على الريحة اللي انتي بتشميها، ريحته حلوة جدا يا بنات، صابح وطازة، واللحمة بتاعته لحمة بلدي انتي شارياها وعارفة، حتى لو جبتي أرض أنواع اللحمة انتي عارفة ان انتي حاطة لحمة مش حاطة فول صويا أو حاطة حاجات غريبة. أنا بقطعهولك أهو مسك نفسه، هو كمان انا مطلعاه بدري ملحقش يبات ليلة، انا قعدته حوالي 6 ساعات في التلاجة وطلعته عشان التصوير. شايفة طبعا بيتقطع معاكي ازاي، دي عشان حتة صغيرة كانت بدأت تتجمد من النص كده، الابيض ده تلج بدأت تتلج، ماسك نفسه جميل جدا، احلى من اي بلوبيف جاهز مهما كان نوعه ومهما كان ماركته ومهما كان غالي ازاي، حاجة عاملاها في بيتك وعلى ايدك.
ودلوقتي هاجربه لِك دلوقتي هنعمل بيه بقى بلوبيف بالبيض، وأنا كنت بالليل فكنا هنتعشى بيه فما حطيتش عليه أي إضافات، ممكن بتحطي بصل وبتحطي طماطم وبتحطي فلفل أخضر، بس ده لو هتعمليه الغدا، هتعمليه فطار أو عشا فما باحبش إن أنا أحط عليه حاجات زيادة، يعني ممكن تعمليه شكشوكة بيض بالطماطم كده وتحطي عليها بلوبيف بتبقى حلوة جدًا، أنا كل اللي عملته إن أنا حطيت معلقتين سمنة وحطيت عليهم حتتين بلوبيف صغيرين كده وحطيت عليهم البيض، رشة ملح ورشة فلفل وقلّبي ما تخلّيش البيض يستوي أوي، يعني ما تبالغيش أوي في تسوية البيض عشان يبقى طعمه حلو معاكِ، أو أنا ما باحبش أسوي البيض جامد، أنا باحب أقلّبه كده على نار هادية لحد ما يمسك نفسه وخلاص باطفي عليه، وجهّزي بقى ساندوتشاتِك زي ما أنتِ عايزة. حاجة نضيفة وحلوة جدًا معمولة في بيتِك وعلى إيدِك ما فيهاش بقى لا قطعية لحمة غريبة ولا حاجات مش حلال ولا فيها أي حاجة أنتِ مش عارفاها، اعملي بقى ساندوتشات الفينو الحلوة بتاعة العشا بالليل دي أو الساندوتشات البلدي براحتك خالص، معاكِ يعني إحنا خدنا المعلقتين اللي كانوا فايضين في الكبة وخدت عليهم حتة صغيرة جدًا من العلبة الكبيرة، وشوفي عملت معايا كمية قد إيه، عملت معايا حوالي 15 ساندوتش. هرم الساندوتشات ده كله عملناه بحاجات بسيطة جدًا، أحلى ما يشتروه من عربيات الشارع الحاجات اللي بتبقى الله أعلم بيها معمولة إزاي ومغسولة إزاي، حاجة في بيتِك مضمونة وعلى الأقل هتنفعهم مش هتضرهم. اتفرجي بقى على الجمال والإجرام اللي حاصل ده، أحلى ساندوتش بيض بالبلوبيف أو بلوبيف بالبيض مش هتلاقيه بالنضافة دي في أي حتة. بس كده حبايبي دي الوصفة بتاعتي النهاردة، يا رب الوصفة دي تكون عجبتِك وجربيها واكتبي لي رأيِك في الكومنتات، وما تنسينيش بقى باللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس للقناة لو محتوى قناتي بيعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.